أنا المتحف المصري الكبير، أحمل بين جدراني حضارة عمرها 7000 سنة. موقعي مميز، مطل على أهرامات الجيزة، على مساحة تتجاوز 300,000 متر مربع. بيتي يضم 12 قاعة عرض رئيسية، وفي كل قاعة حكاية، وفي كل زاوية أثر يتكلم. من هنا، من داخل هذه القاعات، سترون عظمة التماثيل التي حكت التاريخ بصمتها، وتسمعون أصوات الملوك والملكات تروي مجد مصر بألسنتها. والآن فلنبدأ الرحلة. أنا رمسيس الثاني، ملك الأسرة 19 وحاكم مصر لأكثر من 66 سنة. قدت معركة قادش ضد الحيثيين، وسجلت فيها أول معاهدة سلام في تاريخ البشرية. بنيت معبد أبو سمبل الذي تشرق عليه الشمس مرتين كل عام. زوجتي نفرتاري كانت تاج حياتي، فبنيت لها معبدا يجاور معبدي. أنا الذي لقبت برمسيس العظيم، ملك جعل من الحجر كتابا يروي مجد مصر. غير أنه قبل قوتي كانت هناك امرأة عظيمة قادت مصر بحكمة ودهاء. أنا حتشبسوت من الأسرة 18، بنت الملك تحتمس الأول وزوجة تحتمس الثاني. بعد وفاته قررت أن أكون ملكاً لا وصياً، فلبست التاج واللحية المستعارة لأحكم مصر أكثر من 20 عاماً بالعدل والبناء. أرسلت رحلة بونت لجلب الكنوز والبخور، وشيدت مسلات الكرنك ومعبدي في الدير البحري الذي نحت في الجبل كأنه قطعة من الخلود. ولكن هناك من بعدي غير الإيمان ورفع وجهه نحو الشمس. أنا إخناتون من الأسرة 18، تركت تعدد الآلهة ورفعت راية آتون، إله النور والشمس والحياة. نقلت عاصمتي إلى أخي تاتون، ودعوت الناس إلى عبادة الإله الواحد. اتهموني بالجنون، غير أنني كنت أبحث عن النور في زمن الظلال. وبعد موتي جاء من أعاد لمصر توازنها من جديد. أنا توت عنخ آمون، اعتليت العرش وأنا في 9 من عمري، وأعدت عبادة آمون وبنيت المعابد التي هجرت. رحلت وأنا في 19، لكن كنوزي ومقبرتي في وادي الملوك جعلتني أشهر ملوك الأرض بعد موتي، حين اكتشفني هاورد كارتر بعد آلاف السنين. لكن قبلنا جميعا كان هناك من بنى المجد بالحجر. أنا خوفو من الأسرة 4 وباني الهرم الأعظم، رمز القوة والعلم والإيمان بالخلود. بنيته بأيدي المصريين حجرا فوق حجر، ليظل شاهدا على أن مصر تبني